في الفيديو السابق تحدثت عن عقد الزواج سواء كان ضروري أم لا، ثم انتقدت بعض تفاسير التراث للآيات التي تذكر الزنا والفاحشة. أرجو لمن لم يشاهد الجزئين الأول والثاني أن يشاهدهما قبل مشاهدة هذا الجزء. في هذا الفيديو سأقترح بديل محتمل للفظي الزنا والفاحشة، ثم سأجيب على بعض الأسئلة المحتملة. قبل أن أبدأ، هذا مجرد اجتهاد وقد يكون خطأ لأني مجرد بشر. بصراحة وأنا أدرس لفظ الفاحشة كنت إلى حد ما متأثرة بتفسير التراث أن الفاحشة متعلقة بممارسة الجنس، لأن المفسرين في معظم الآيات يعرفون الفاحشة أنها ممارسة الجنس، وفي أحيان أخرى يعرفونها أنها العمل المستقبح. ولكن عندما قرأت آية والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله، اتضح أن كلا التفسيرين لا يصلحان بأي حال من الأحوال بسبب المشاكل التي ذكرتها في الجدل الخامس. اتضح أنه يجب على تعريف الفاحشة ألا يكون ظلما للنفس، والتعريف الذي وجدته مناسبا للفاحشة هو ظلم الغير. ظلم الغير هو التعريف الوحيد الذي لا يشمل ظلم النفس، فمن يظلم غيره لا يظلم نفسه بالضرورة، ومن يظلم نفسه لا يظلم غيره بالضرورة. أنا لا أتحدث عن ظلم معنوي أو روحي، وإنما أتحدث عن ظلم مادي وضرر ملحوظ يقع على الإنسان نفسه أو على غيره. لو أنت قتلت إنسان، أنت لم تتضرر لا ماديا ولا بدنيا، وإنما هذا الإنسان هو الذي تضرر. في هذه الحالة أنت ظلمت غيرك ولم تظلم نفسك. لو أنت سرقت مال من غيرك، أنت لم تخسر أي شيء وإنما استفدت، بينما ضحيتك هو الذي تضرر وخسر ماله. في هذه الحالة أنت ظلمت غيرك ولم تظلم نفسك. لو أنت أدمنت تعاطي المخدرات، أنت الوحيد الذي سيتضرر في هذه الحالة، وغيرك لن يتضرر من تعاطيك للمخدرات. في هذه الحالة أنت ظلمت نفسك ولم تظلم غيرك. لو أنت فجرت نفسك في مبنى مليء بالأبرياء من أجل نيل الحوريات، أنت في هذه الحالة ظلمت نفسك لأنك انتحرت، وظلمت غيرك لأنك أزهقت أرواحهم ظلما. أعلم أن البعض سيقولون أن هذا التفسير للفاحشة قد يكون خطأ، ولكنه في رأيي هو الذي يصلح في هذه الحالة، لأن ظلم النفس وظلم الغير منفصلان عن بعضهما البعض، ولا يندرج أحدهما تحت الآخر. ولو استخدمنا هذا التفسير ستصبح الآية شاملة لجميع أنواع الجرائم والضرر والأذى والظلم، وليس فقط ممارسة الجنس. وفي نفس الوقت ستفرق بين مصطلحين يفصل بينهما لفظ أو، وبهذا يصبح معنى الآية والذين يتسببون في ظلم لغيرهم أو ظلم لأنفسهم يذكرون الله، وهذا أشمل وأعم بمراحل من تفسير التراث. بينما تفسير التراث لا يفرق بين المصطلحين ولا يعطي لفظ أو أي أهمية. على أي حال، لنجرب هذا التفسير على بعض الآيات. الآية الأولى: واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن 4 منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. تحدثت عن الفرق بين الرجال والنساء في فيديو الورود الصفراء، وأيضا في فيديو الفرق بين الألفاظ المذكرة والمؤنثة. هذه الآية تخاطب كل من كان عنده نساء، أي أناس معتمدين ومستجدين لا يستطيعون حماية ورعاية أنفسهم دون مساعدة الرجال، أي القوامين والمتخصصين بغض النظر عن نوع الجنس. لو أي من هؤلاء المعتمدين تسبب في ظلم لغيره، فعلى المسؤول عنهم أن يتثبت من هذا الظلم قبل اتخاذ أي قرار، لأن هؤلاء نساء وقد يسهل الافتراء عليهم والبغي على حقوقهم. وهذا قد ينطبق على شركة وموظفيها، أو مالك ومن يستأجر عنده، أو حتى رب منزل ومن تحت قوامته. بينما الرجال لا يحتاجون لمن يؤازرهم أو يدافع عنهم، ولذلك الآية التي تليها لا تطلب وجود الشهداء. أحد عيوب التفسير الذي أقترحه أنه لا يبرر كون الآية الأولى بصيغة الجمع والآية الثانية بصيغة المثنى. الآية الثانية: يا نساء النبي من يأتي منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين.
قد تحدثت عن الفرق بين الرسول والنبي في حلقة سابقة، واقترحت فيه تفسير لهذه الآية. النبي هو السلطة التشريعية ككيان، ونساء النبي هم كل من يعملون في هذا الكيان كأفراد، وهذا يشمل موظفي الحكومة ووزرائها وهكذا. هؤلاء عندهم سلطة ونفوذ أكثر من غيرهم، وقراراتهم وأعمالهم قد تؤثر على أبناء الشعب جميعا، ولذلك كل من يتسبب في ظلم أو فساد من هؤلاء المسؤولين يجب أن تكون عقوبته أشد من عقوبة عامة الناس. حتى لو كان هذا التفسير خطأ فهو عملي ويحيي هذه الآية بعد موتها، على عكس تفسير التراث الذي لا يمكن تطبيقه لأنه محصور على أناس دفنوا تحت التراب منذ قرون. الآية الثالثة: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. قد تحدثت عن معنى الصلاة في فيديو ما هي الصلاة، واقترحت أن الصلاة هي القانون الذي يشيع الحق والعدل والفائدة والإنسانية والرحمة، ويحمي الإنسان وحقوقه من الظلم والعدوان. ولو طبقنا هذا التفسير على هذه الآية فبالفعل هذا القانون سيمنع الفاحشة، أي الجرائم التي تتسبب في أي ظلم للغير. الآية الرابعة: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. قد تحدثت عن معنى النكاح والطلاق في فيديو سابق، واقترحت أن النكاح هو القيام بأي عقد سواء كان شفوي أو ضمني أو مكتوب، وليس محصورا على عقد الزواج. وأما الطلاق فهو فسخ لهذا العقد. تبعا لهذا التفسير هذه الآية تخاطب السلطة التشريعية بخصوص النساء، أي المعتمدين والمستجدين والمستضعفين. المسؤول عن هؤلاء النساء يجب عليه ألا يفسخ العقد معهم إلا إذا كان هناك دليل قاطع وواضح على تسبب أي منهم في ظلم لغيره، سواء كانوا موظفين أو مستأجرين وهكذا. هناك 3 أنواع للفاحشة ذكرت في القرآن، وهي: نكاح ما نكح الآباء من النساء، إتيان الرجال شهوة من دون النساء، والزنا. وطبعا كتاب التراث فسروا كل هذه الآيات على أنها متعلقة بممارسة الجنس، لأن هذا هو كل ما يفكرون فيه. هذه الآيات لا علاقة لها بممارسة الجنس مطلقا، وإنما هي متعلقة بظلم الغير. الآية الخامسة: ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. قد تحدثت عن معنى الآباء في فيديو سابق، واقترحت أن الآباء هم كل من يقدمون لك منهج أو طريق لتمشي فيه وأنت لست مجبرا على اتباعه. اقترحت في هذا الفيديو أن الإنسان ليس من حقه أن يقوم بعقد مع أي من النساء طالما هم ملتزمون بعقد آخر، وأعطيت بعض الأمثلة في هذا الفيديو لمن يريد توضيح أكثر. هذا النكاح يعتبر فاحشة لأنه يتسبب في ظلم لهؤلاء النساء وأيضا للقوامين عليهم. الآية السادسة: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. سأتحدث عن آيات قوم لوط في فيديو قادم عن الشذوذ الجنسي. الآية السابعة: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. بعد أن اطلعتم على ال5 جدالات التي قدمتها، هل لازلتم تعتقدون أن الزنا هو ممارسة للجنس يعاقب عليها الإنسان؟ هل ممارسة الجنس برضا الطرفين جريمة يستحق مرتكبها 100 جلدة؟ هل لو شابين مارسا الجنس معا بكامل رضاهما وإرادتهما يستحقان 100 جلدة دون أي رأفة؟ الآية تحث على عدم الرأفة بمن يجلد أو يعاقب على ممارسة الجنس. تخيل لو ابنك أو ابنتك أو أخوك أو أختك مارسوا الجنس دون عقد زواج، وأنت شاهدتهم وهم يجلدون 100 مرة. شاهدت الصوت يلسع ظهورهم وينزع الجلد عن العظم، شاهدت الدموع تسيل على وجوههم والدماء تسيل على ظهورهم، وسمعت صراخهم من شدة الألم وتوسلهم لمن يجلدهم بالرحمة. ألن تأخذك بهم رأفة؟ تخيل لو أبوك وأمك أخطأا وخانا بعضهما البعض رغم أنهما متزوجين، تبعا للتراث يجب أن يرجما، وأنت شاهدتهما وهما يرجمان. شاهدت الجمهور الغاضب يلعنهما ويقذفهما بالحجارة، شاهدت الحجارة وهي تكسر رأسيهما والدماء تنزف على وجهيهما، وسمعت صوت الحجارة وهي تحطم جمجمة أبيك وأمك. ألن تأخذك بهما رأفة؟ ما هذه العقوبات البربرية الوحشية؟
هل هذه عقوبات خالق يصف نفسه بالرحمة والرأفة؟ أم أنها عقوبات ابتكرها قوم من عدة قرون ونسبوها زورا إلى الخالق؟ هذا العقاب غير مناسب على الإطلاق. هذه الجريمة لا تستحق هذه العقوبات الوحشية على الإطلاق. ممارسة الجنس برضا الطرفين لا تستحق هذه العقوبة الوحشية على الإطلاق، بل لا تستحق أي عقوبة من الأساس. إذن ما هو تعريف الزنا الذي يبرر عقوبة بهذه القسوة دون رأفة؟ أنا احترت عندما سألت نفسي هذا السؤال: ما هي أبشع جريمة ممكن أن نتخيلها؟ الخيانة؟ نعم، الخيانة جريمة بشعة، ولكنها ليست أبشع جريمة تخطر على البال، ولا تستحق مثل هذه العقوبة البربرية. ماذا عن الاستعباد؟ نعم، سلب حرية الآخرين جريمة بشعة، ولكنها ليست أبشع جريمة تخطر على البال، ولا تستحق مثل هذه العقوبة الوحشية. ماذا عن القتل دون مبرر؟ نعم، القتل دون مبرر جريمة بشعة وشنيعة، ولكنها أيضا ليست أبشع جريمة تخطر على البال، ولا تستحق مثل هذه العقوبة القاسية. المقتول حياته انتهت، ولن يعاني ولن يتألم ولن يشعر بأي شيء بعد موته. أما الإنسان الذي يعيش في جحيم الألم والمعاناة فهو في كثير من الأحيان يتمنى الموت. ماذا لو كان هذا الجحيم من المعاناة والألم هو بسبب إنسان آخر؟ ماذا لو تعمد إنسان أن يعذب أخيه الإنسان أشد العذاب؟ هذه في رأيي هي أبشع جريمة ممكن أن أتخيلها، تعذيب أي إنسان عمدا وعن قصد. التعذيب في رأيي هو أبشع جريمة ممكن أن أتخيلها. التعذيب يجعل الإنسان يعاني أشد المعاناة ويتألم أشد الألم لدرجة تمنيه الموت. التعذيب يدمر الإنسان معنويا وبدنيا، ويتسبب في ندوب نفسية وبدنية تبقى آثارها لمدد طويلة. التعذيب يهين الإنسان ويذله ويحقر من شأنه. هذا التعذيب قد يكون ماديا أو معنويا، وقد يشمل جرائم أخرى مثل الاغتصاب والحبس الانفرادي والتنمر والحرمان من الطعام والشراب وهكذا. ولذلك وجدت التعذيب أكثر تفسير مناسب لتعريف مصطلح الزنا. الزاني في رأيي هو الذي يعذب عن عمد أي إنسان لا قدرة له على المقاومة أو الدفاع عن نفسه، سواء كان هذا التعذيب بدنيا أو معنويا. ولكن في نفس الوقت أنا أعتقد أنه لا يوجد أي مبرر لتعذيب أي إنسان مهما كانت جريمته. الإنسان الذي يقوم بتعذيب غيره إنسان مشوه نفسيا، معدوم الرحمة والإنسانية والرأفة. أنا لا أقول أن التعذيب مبرر على الإطلاق، ولكن لو كان هناك فعلا جريمة لا يستحق مرتكبها الرأفة فهي في رأيي التعذيب. لننظر معا إلى بعض الآيات. الآية الأولى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقربوا أي نوع من أنواع التعذيب مهما كانت، لأنها من أبشع الجرائم التي تظلم الغير. أما تفسير التراث فإنه يقول: لا تمارسوا الجنس إلا بعد أن تتزوجوا بالطريقة الشرعية، أي بعد أن تقوموا ببعض الطقوس وتوقعوا على ورقة وتعطوا بعض المال لرجل الدين الذي سيعطيكم الإذن أن تمارسوا الجنس. الآية الثانية: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. كما أوضحت في الجزء الثاني، تفسير التراث لهذه الآية تفسير فاشل ولا يصلح على الإطلاق. قد تحدثت عن مفهومي النكاح والطلاق في فيديو سابق، وكذلك الألفاظ المذكرة والمؤنثة، وأيضا اقترحت مفهوم مختلف للمشرك في فيديو الفرق بين المؤمن والكافر. تبعا للتفسير الذي أقترحه، هذه الآية تقول أن المعذب لا يساعده ولا يتفق معه على التعذيب إلا أناس مثله يعملون تحت سلطته، أو أناس جهلة تم غسيل عقولهم. سأعطيكم مثال. هناك فيلم اسمه البريء للممثل أحمد زكي. في هذا الفيلم المأمور المسؤول عن السجن والذي يصدر أوامر التعذيب ويشرف عليها هو الزاني. أما الموظفون الذين يعملون تحت قوامة وسيطرة هذا المأمور فهم ينقسمون إلى قسمين. هناك من ينفذ أوامر التعذيب والضرب والإهانة عن علم ودراية، سعيا وراء منصب أو مال، وهؤلاء هم الزانيات.
وأيضا هناك من ينفذ أوامر التعذيب والضرب والإهانة عن جهل بسبب غسيل العقول الذي خضعوا له، وهؤلاء هم المشركات. أحمد زكي في الفيلم يعتبر من المشركات لأنه كان يحارب أعداء الوطن دون فهم ودون وعي. عندما تبين له أنه خدع وأنه كان يعذب أبرياء تراجع عما كان يفعل. اضرب يا عماش. ده حسين يا سعاده الباشا، انا عارف، اصل احنا الاثنين من بلد واحده مولودين في جمعه واحده، وابوه الحاج يا وهدان راجل من اكابر البلد، راجل انحط على الجرح يبرق وعارف ربنا ومتقي. حسين افندي من الحاج وهدان لا يمكن يكون من الاعداء. اعداء ايه؟ ده هو اللي فطمني وهو اللي نورني وقال لي على مهمتي في الجيش. تحكي لي شوف شغلك يا بقى منك له. نفذ الامر يا عماتي. اضرب الا حسين ابن عمه وهدان. ممتنع تنفيذ الامر؟ مش ممتنع ولا حاجه، بس انا عايز افهم حضرتك على حاجه. لو لاحظتم الزاني والزانية فقط هما من يجلدان، بينما المشرك والمشركة لا يجلدان لأن أعمالهما كانت نتيجة جهل وعدم دراية، بينما الزاني والزانية عندهما كامل العلم والإدراك بما يفعلان. ومثال ثاني، فرعون كان يضطهد شعبه ويسومهم سوء العذاب رغم ضعفهم وعدم قدرتهم على الدفاع عن أنفسهم. فرعون في هذه الحالة يعتبر زاني، وجنوده الذين ينفذون أوامره عن علم ودراية زانيات. أي ظالم أو طاغية أو ديكتاتور يضطهد غيره ويذلهم ويعذبهم يعتبر زاني، وكل من يطيعه وينفذ أوامره عن وعي ودراية يعتبر من الزانيات. فبدلا من أن يكون الزاني شاب بريء لا ذنب له، لماذا لا يكون طاغية أو ديكتاتور يعذب ويضطهد الملايين؟ من برأيكم يستحق عذاب دون رأفة؟ إنسان مارس الجنس دون إكراه، أم إنسان طغى واضطهد وعذب غيره؟ ورغم أن هذا التفسير قد يكون خطأ، إلا أنه عملي أكثر من تفسير التراث المحصور على الجنس. ولكن لن أنكر أن التفسير الذي أقترحه فيه بعض العيوب. العيب الأول، التفسير الذي أقترحه لا يعرف الجلد. المشكلة ليست في مصطلح الجلد في حد ذاته، وإنما في الأرقام. هذه الأرقام لا يمكن تبريرها، لأننا لا يمكن أن نعمم نفس العقوبة بنفس الدرجة على جميع الناس في كل الأحوال. حتى لو كان الزنا هو ممارسة الجنس كما عرفه التراث، لا يمكن أن نساوي بين شاب طائش ومتهور ورجل عنده خبرة وحكمة. نفس هذا الكلام ينطبق على السرقة. التراث يريد أن يساوي بين من سرق $1 واحد ومن سرق $1,000,000 ويقطع يد كل منهما. لا يمكن أن نعمم نفس العقوبة بنفس الدرجة على جميع الناس. كل عقوبة يجب أن تكون مخصصة حسب الظروف والبيئة والسن وهكذا. ولذلك لا يمكن تبرير 100 جلدة ولا 80 جلدة، لأننا حينها نساوي بين الناس بغض النظر عن اختلاف ظروفهم وبيئاتهم وهكذا. كما أن الجلد بتفسير التراث عقوبة بربرية ووحشية، ولا يمكن بأي حال من الأحوال أن تكون من عند خالق يصف نفسه بالعدل والرحمة والرأفة. هذه العقوبة الوحشية ابتكرها قوم من عدة قرون ونسبوها زورا إلى الخالق. لا يوجد أي مبرر لتعذيب أي إنسان مهما كانت جريمته. بالنسبة لمن سيقول التعذيب مبرر في بعض الأحيان كرادع وعقاب للمجرمين، أولا، لو أنت ترى أن المعذب ارتكب جريمة بشعة وشنيعة يستحق أن يعاقب عليها، فأنت لم تختلف عنه لو عذبته. لو أنت ترى أن المعذب معدوم الإنسانية والرحمة وقلبه قاسي، فأنت لم تختلف عنه لو عذبته. أنت حينها ستنزل لمستواه وتصبح معذب مثله. لو عاقبنا كل مجرم بنفس الجريمة التي ارتكبها، فنحن أيضا مجرمون. لا يصح لنا أن نعاقب على جريمة بجريمة مثلها. ثانيا، لنفترض أن إنسان بريء اتهم بالزنا ظلما وثبتت عليه التهمة. حسب التراث هذا الإنسان البريء سيجلد 100 جلدة. كيف سنعوض هذا الإنسان عندما تثبت براءته؟ كيف سنعوضه عن تعذيبه وتشويه سمعته؟ عندما تكون العقوبة التعذيب،
فكل إنسان بريء يتهم ظلما سيعذب ظلما، ونحن حتما نخطئ وسنخطئ كثيرا في المستقبل، وسنتسبب في إدانة العديد من الأبرياء لأننا مجرد بشر. في مجتمع يتم فيه تعذيب المجرمين كل هؤلاء الأبرياء سيعذبون، فهل هذا شر لا بد منه، أم أن بإمكاننا تجنب هذا الشر عندما نمتنع تماما عن تعذيب الناس؟ العيب الثاني، التفسير الذي أقترحه لا يبرر وجود 4 شهداء. كما قلت في الجزء الأول، لا يمكن تبرير عدد الشهداء، لأن 4 قد يكذبون بينما 1 قد يصدق، والعكس صحيح بغض النظر عن معنى الزنا. لو الزنا فعلا يحتاج إلى 4 شهداء ذكور كي يثبت، فلن يثبت على الإطلاق لصعوبة تحقق هذا الشرط، وسينتشر الزنا في المجتمع مهما كان تعريفه. بالنسبة لمن سيقول الزنا هو الجنس العلني، هذا التفسير للدكتور الراحل محمد شحرور، والذي أكن له كل الاحترام والتقدير، ولكن المشكلة في هذا التفسير أنه يحصر الزنا على ممارسة الجنس. لو افترضنا أن الزنا هو الجنس العلني، هذا يعني أن القرآن لم يذكر العديد من الجرائم الأخرى، ولكنه ذكر الجنس العلني. جرائم الاغتصاب أو الخطف أو التعذيب أخطر بمراحل من الجنس العلني، ومع ذلك القرآن تبعا لهذا التفسير تغافل عنها. صحيح أن الجنس العلني غير أخلاقي وغير قانوني، ولكنه ليس مؤذيا لدرجة التعذيب دون رأفة، ولا يدمر الأسر والمجتمعات بنفس درجة الاغتصاب أو الخطف أو التعذيب وهكذا. بالنسبة لمن سيقول الزنا هو خيانة الزوج أو الزوجة، بعض المعلقين في الجزء الأول اقترحوا أن الزنا قد يكون خيانة أحد الزوجين للآخر. قد أتفق على أن هذا التفسير أفضل بمراحل من تفسير التراث، لأنه يجرم الخيانة ويعاقب الخائن فقط بدلا من أن يعاقب أي إنسان يمارس الجنس. ولكن هذا التفسير أيضا يحصر الزنا على ممارسة الجنس. لماذا هذا الهوس بالجنس؟ لماذا نحصر هذه المصطلحات على الجنس فقط بدلا من أن نعممها على جرائم أكثر بشاعة وقد تشمل جرائم مرتبطة بالجنس مثل الاغتصاب؟ وأيضا هل هذا التعريف يشمل الخيانة الجنسية فقط أم الخيانة بشكل عام؟ مثلا لو زوج وعد زوجته بالوفاء والإخلاص مدى الحياة ثم تخلى عنها وهرب من جميع مسؤولياته، هذه خيانة أسوأ من الخيانة الجنسية. فهل هذه الخيانة أيضا مشمولة تحت هذا التفسير، أم أن هذا التفسير يقتصر على الخيانة الجنسية فقط؟ إضافة لذلك، هل هذا الإنسان الخائن الذي أخطأ كما يخطئ أي إنسان يستحق 100 جلدة أو عذاب دون رأفة؟ وهل هذا العذاب يعمم على جميع حالات الخيانة بغض النظر عن الظروف والبيئة والثقافة والسن وهكذا؟ بالنسبة لمن سيقول البديل الذي قدمتيه لا يصلح لكل الآيات، إذن هو خطأ وعلينا أن نتمسك بالتراث. أولا، أنا أعلم أن تفسيري فيه بعض العيوب، ولا أزعم أبدا أنه مثالي. ما أقدمه لكم هو رأيي الشخصي، ولا أزعم أبدا أنني أتحدث نيابة عن الخالق كما يفعل رجال الدين. أنا لا يهمني أن تتقبلوا البديل الذي أقترحه على الإطلاق، وإنما يهمني أن تروا التناقضات والعيوب والمشاكل الموجودة في التراث الفاسد الذي تقدسونه. ثانيا، حتى لو تفسيري خطأ، هذا لا يعني أن تفسير التراث صحيح. تفسير التراث لا يمكن أن يكون صحيحا إلا إذا كان من عند خالق سادي وظالم وذكوري له عقلية أناس عاشوا في القرن السابع الميلادي. للأسف الشديد معظم المسلمين وأتباع الديانات الأخرى يرفضون أي تفسير جديد لمجرد أنه لا يوافق اعتقاداتهم الحالية أو ما توارثوه عبر قرون. عندما يتعلق الأمر بالديانات الأخرى والتفاسير المخالفة للتراث، فإنكم تنتقدونها وتحللونها وتجدون عيوبها وتكشفون تناقضاتها وترون بكل وضوح المشاكل المتراكمة فيها وتعملون عقولكم لنفيها. ولكن عندما يتعلق الأمر بالتراث، فجأة عقولكم تتوقف عن العمل وتغضون أبصاركم عن كل التناقضات والعيوب والمشاكل الموجودة فيه وتتقبلونه بعمى. أنا لا أريد منكم أن تتبعوني بعمى، بل أطلب منكم أن تعملوا عقولكم وتنتقدوا كلامي وترشدوني إلى عيوبي. وفي نفس الوقت
أطلب منكم أن تعملوا عقولكم وتنتقدوا التراث وتكشفوا العيوب الموجودة فيه. لا تتبعوني بعمى، ولكن أيضا لا تتبعوا التراث بعمى. بالنسبة لمن سيقول يعني ممارسة الجنس دون عقد زواج ليست محرمة؟ لا، ممارسة الجنس دون عقد زواج ليست محرمة وليست جريمة، وقد قدمت عدة أسباب في الجزئين الأول والثاني لتأييد هذه النقطة. ولكن في نفس الوقت أنا لا أشجع أي إنسان على ممارسة الجنس بشكل عشوائي دون معرفة جيدة للطرف الآخر. في رأيي يجب أن يتوفر الاحترام والود والصدق والإخلاص والثقة المتبادلة وهكذا قبل ممارسة الجنس. وأيضا يجب على كل إنسان أن يكون حذرا ويثقف نفسه جنسيا كي يتجنب الأذى أو الأمراض الجنسية أو حتى الحمل الغير متوقع. بالنسبة لمن سيقول يعني الزواج ليس ضروري، تعريف النكاح والزواج في التراث هو عقد يحل للرجل الاستمتاع بالمرأة ويحل للمرأة الاستمتاع بالرجل، وهذا في رأيي تعريف فاسد وبشع، لأنه يجعل الغرض الرئيسي من الزواج ممارسة الجنس. وهذه العقلية الجنسية أثرت على عقول الأجيال في المجتمعات الإسلامية، فالشباب في بلادنا يتزوجون فقط من أجل ممارسة الجنس. الشباب محرومون جنسيا، فالعادة السرية محرمة والجنس محرم، مما يجعلهم يندفعون دون تفكير للزواج بهدف ممارسة الجنس. وبالإضافة للأموال الطائلة التي ينفقونها في الزواج، الزوجان يكتشفان بعد فوات الأوان أنهما غير ملائمين لبعضهما البعض، مما يزيد من نسب الطلاق. الزواج يجب ألا يكون بغرض ممارسة الجنس فقط. الزواج يجب أن يكون مبنيا على الود والحب والتراحم والتكافؤ والصحبة وبناء الأسر وهكذا. عندما تريد أن تتزوج يجب أن تريد قضاء حياتك مع إنسان آخر تحب صحبته وتحترمه وتخلص له طوال حياتك، وليس فقط لأنك تريد معاشرته جنسيا. الزواج ليس ضروري لممارسة الجنس، ولكن يجب أن تأخذ في الاعتبار رغباتك ورغبات شريكك وأيضا ثقافة المجتمع السائدة. لو أنت تعيش في مجتمع متعصب للزواج إذن تزوج كي لا تتعرض للأذى. أما لو كنت تعيش في مجتمع لا يبالي فاختر ما يريحك ويصلح لك. نعم، الزواج ابتكار اجتماعي، ولكن هذا لا يعني أنني أشجع الناس على عدم الزواج، فكل إنسان حر في اختياراته وكله حسب ثقافة المجتمع وظروف كل إنسان وآخر. كما أوضحت في الجزء الثاني، لا يوجد أي فرق على الإطلاق بين الزوج والزوجة والعشيق والعشيقة عدا عقد مكتوب والقيام ببعض الطقوس العشوائية. بالنسبة لمن سيقول ولكن عقد الزواج مفيد ويحمي حقوق الناس، أنا لا أنكر أن عقد الزواج مفيد، لأنه فعلا في بعض الأحيان يحمي حقوق المستضعفين والمعتمدين، ولكن أنا لا أتحدث عن فائدة أو عدم فائدة عقد الزواج، وإنما أتحدث عن وجوبه أو عدم وجوبه. هل من حقنا أن نجبر أي إنسان على الزواج حتى لو لم يشأ؟ هل يجب أن نفرضه على جميع الناس غصبا عنهم لأننا نراه مفيدا لهم؟ التأمين مثلا مفيد لأنه يحمي الناس وممتلكاتهم من المصائب والكوارث الغير متوقعة، سواء كان هذا تأمين صحة أو حياة أو بيت أو ديون وهكذا. ولكن لا أحد يجبرك على الحصول على التأمين غصبا عنك رغم أن هذا في مصلحتك. ليس لمجرد أن التأمين مفيد يعني أن الدولة من حقها أن تفرضه على الناس. من حقك أن تختار حتى لو اخترت ما ليس في مصلحتك. التدخين مثلا ضار لأنه يدمر رئة الإنسان وقد يؤثر على من حوله، ومع ذلك لا أحد يجبرك على عدم التدخين رغم أن هذا في مصلحتك. ليس لمجرد أن التدخين ضار يعني أن الدولة من حقها أن تجبر الناس على الامتناع عنه. المدخن في معظم الأحيان يعلم أن التدخين ضار ويؤذيه ومع ذلك يصر عليه. نفس هذا المنطق ينطبق على عقد الزواج. مهمتنا توعية الناس وإرشادهم إلى فوائد عقد الزواج وكذلك أضراره، وبعدها ننسحب ونتركهم في حالهم ليقرروا ويختاروا ما يناسبهم وما يصلح لهم. كما أوضحت في الجزء السابق، عقد الزواج قد يفيد وقد يضر على حسب المجتمع وعلى حسب الثنائي، ولكن حتى لو كان مفيد
ليس من حقنا أن نجبر أي إنسان على الزواج حتى وإن كان في مصلحته. وهنا قد يقول البعض: ولكن التأمين على السيارة في بعض الدول ليس اختيارا، وإنما يفرض بالقانون لأن السائق قد يؤذي غيره وممتلكات غيره. وأيضا التدخين مجرم داخل الأماكن العامة لأن المدخن قد يؤذي صحة غيره، ولذلك يجب أن يفرض عقد الزواج على الناس لحماية حقوقهم، لأن المتزوجين قد يؤذون بعضهم البعض وقد يؤذون الأطفال. أولا، عقد الزواج هو عقد بين الرجل والمرأة فقط، ولا يشمل أي كيان آخر. لا يوجد أي إنسان يتأثر بوجود أو عدم وجود هذا العقد عدا هذا الرجل وهذه المرأة. هما من سيدخلان في هذه العلاقة، وكلاهما يعرف أضرار وفوائد وجود أو عدم وجود عقد زواج، ولذلك الاختيار لهما فقط. عندما تسافر إلى بلد آخر، عادة وكالة السفر ستعرض عليك تأمين للسفر، ورغم أنه من مصلحتك شراء هذا التأمين لأنه يحميك من أي ضرر أو أذى قد يصيبك أثناء السفر، إلا أنه ليس إجباريا ومن حقك أن ترفضه. عندما يدخل رجل وامرأة في علاقة، كلاهما يعرف أضرار وفوائد وجود أو عدم وجود عقد زواج، ورغم أنه من مصلحتهما القيام بعقد زواج لأنه قد يحمي حقوق كل منهما، إلا أنه ليس إجباريا ومن حق كل منهما أن يرفضه. ثانيا، هل حقوق الطفل تنحصر على وجود أو عدم وجود عقد زواج؟ أم أن الطفل منفصل عن العلاقة الزوجية وحقوقه محفوظة بغض النظر عن وجود أو عدم وجود عقد زواج؟ الكثير ممن يدافعون عن وجوب عقد الزواج يفعلون ذلك لأنهم يعتقدون أن عقد الزواج يحمي حقوق الأطفال، ولكن عقد الزواج يجب ألا يؤثر على حقوق الأطفال بأي حال من الأحوال. عقد الزواج هو بين الرجل والمرأة فقط. الطفل جزء من الأسرة ولكنه ليس جزءا من العلاقة الزوجية. لو مجتمع ربط حقوق الأطفال بوجود عقد زواج فهذا ظلم لهؤلاء الأطفال، لأننا حتى لو اتفقنا على أن ممارسة الجنس دون عقد زواج خطأ، إذن نحن في هذه الحالة نظلم الطفل ونعاقبه على خطأ أبويه. أنت لا تتزوج الطفل، ولذلك يجب ألا يؤثر عقد زواجك على حقوقه. عقد الزواج ليس هو ما يحمي حقوق الطفل. حقوق الطفل يجب أن تحفظ سواء كان هناك عقد زواج أم لا. بالنسبة لمن سيقول ولكن عدم وجود عقد زواج يعني أن الإنسان بإمكانه أن ينتقل من علاقة لأخرى بسهولة، مما سيقضي على الإخلاص والوفاء لإنسان واحد. أولا، عقد الزواج ليس هو ما يجبر الناس على الالتزام والوفاء والإخلاص. أنت في أي وقت شئت بإمكانك أن تطلق زوجتك وتتزوج غيرها. ما الذي يمنع أي إنسان من التخلي عن زوجه أو زوجته أو شريكه أو شريكته؟ السبب الأول الحب والوفاء والإخلاص. أنت تحب شريكك وتخلص له وتحب صحبته وتتمنى قضاء حياتك معه، وهذا هو ما يجعلك مخلصا ووفيا له، وليس عقد الزواج. لو كان هناك عقد زواج ولكنك لا تحب شريكك ولا تخلص له، فعقد الزواج لن يبقيك في هذه العلاقة. ولكن لو توفر الحب والإخلاص والوفاء، إذن عقد الزواج في هذه الحالة ليس هو ما يبقيك. السبب الثاني الفقر. الزواج في أيامنا هذه مكلف جدا، وحتى الطلاق ليس مجاني، فمن يكره شريكه الحالي وليس معه ما يكفيه للطلاق فسيكون مجبرا على البقاء مع هذا الشريك. معكم حق، عقد الزواج في هذه الحالة يلزم الناس على البقاء معا، ولكن هذا لأنهم مجبرون على البقاء معا رغم أنهم لا يريدون ذلك. لو كان معهم ما يكفيهم من المال للانفصال لانفصلا دون تردد. عقد الزواج في هذه الحالة يقيد الزوجان في علاقة لا يريدان الاستمرار فيها. لو كنت تحب شريكك فستخلص له سواء كان هناك عقد زواج أم لا. لو كنت تكره شريكك ومعك ما يكفيك من المال للانفصال فستنفصل عنه سواء كان هناك عقد زواج أم لا. لو كنت تكره شريكك ومعك ما يكفيك من المال للطلاق والزواج مرة أخرى، فلماذا تعتقد أن عقد الزواج يجبرك على البقاء مع هذا الشريك الذي تكرهه؟ ما الذي يمنعك من الطلاق ومن ثم الزواج مرة أخرى؟
ومرة أخرى بعدها، ثم مرة أخرى بعدها، وربما مرات عديدة بعد ذلك. أكيد قرأتم عن سلاطين الدول العباسية والعثمانية الذين امتلأت قصورهم بالإماء والزوجات. هؤلاء السلاطين مارسوا الجنس مع مئات النساء في حياتهم، ومع ذلك لا تجد أي مسلم تراثي يبالي، لأن جميع هذه الممارسات كانت حلال، إما أنها كانت بعقد زواج أو كانت بعقد ملك يمين، أي معاشرة الإماء دون زواج، وهذا طبعا مباح في التراث. يعني في الإسلام التراثي المسلم بإمكانه أن ينتقل من علاقة لأخرى ومن شريك لآخر رغم وجود عقد زواج، أي أن عقد الزواج الذي تدافعون عنه لا يمنع تعدد العلاقات كما تزعمون. ولكل من يعتقد أن تعدد العلاقات هذا لا يحدث أيامنا هذه لعدم وجود سبايا أو عبيد، أنت مخطئ. فهناك في أيامنا هذه من يعددون بعشرات الزوجات. ما هذا الكلام الفارغ؟ كلنا نعلم أن الحد الأقصى لعدد الزوجات هو 4 فقط. نعم، ولكن هناك ثغرة بسيطة غابت عنكم. الرجل المسلم ليس من حقه أن يتزوج أكثر من 4 في نفس الوقت، ولكن ماذا لو طلق إحدى زوجاته ليتزوج غيرها، ثم طلق أخرى ليتزوج غيرها، وهكذا حتى يبلغ عدد الزوجات الإجمالي العشرات أو حتى المئات؟ هل هذا حرام؟ مثلا الشيخ جابر الأحمد الصباح أحد أمراء الكويت تزوج 12 مرة، وملك السعودية الراحل عبد العزيز آل سعود تزوج 44 مرة عبر الزواج والطلاق والزواج والطلاق وهكذا. هل توجد أي مشكلة فيما فعلوا؟ ما الفرق بين إنسان عاشر مئات النساء جنسيا من خلال عقود زواج أو سبي وإنسان آخر عاشر مئات النساء دون عقد زواج؟ لا يوجد أي فرق على الإطلاق سوى عقد مكتوب. ونفس الأمر ينطبق على إنسان عاشر امرأة واحدة لمدة 50 عاما بعقد زواج، وإنسان آخر عاشر امرأة واحدة لمدة 50 عاما دون عقد زواج. لا يوجد أي فرق على الإطلاق سوى عقد مكتوب. ونفس هذا الكلام ينطبق على المرأة، فالمرأة بإمكانها أن تتزوج وتطلق، ثم تتزوج وتطلق، وهكذا حتى تعاشر عشرات الرجال. فما الفرق بين هذه المرأة وامرأة عاشرت عشرات الرجال دون عقد زواج؟ لا يوجد أي فرق على الإطلاق سوى عقد مكتوب. عقد الزواج ليس هو السبب في بقاء أي ثنائي معا، وإنما الحب والوفاء والإخلاص. أنا شخصيا لا أرى مشكلة فيما فعله الملك والأمير، المهم أن تكون جميع هذه الزيجات تمت برضا وإرادة كلا الطرفين، وأنها لم تسبب أي ظلم لأي إنسان. نظريا بإمكان أي مسلم ممارسة الجنس مع مئات الأفراد لو كان معه مالا وفيرا لكي يتزوج ويطلق ويتزوج ويطلق مئات المرات، وهذا لن يعتبر حرام بما أنه بعقد زواج. فلكل من يعتقد أن عدم وجود عقود زواج سيتسبب في انتشار تعدد العلاقات الجنسية وعدم الإخلاص والوفاء لشريك واحد، هذا ليس صحيح. فهناك من يعاشر العشرات بعقود زواج، وهناك من يعاشر العشرات دون عقود زواج، وأيضا هناك من يخلص لشريك واحد بعقد زواج، وهناك من يخلص لشريك واحد دون عقد زواج، مما يعني أن عقد الزواج لا يمنع تعدد العلاقات مطلقا إلا في حالة الفقر. بالنسبة لمن سيقول عقد الزواج يحمي المرأة من أن تصبح سلعة جنسية، تبعا لمنطق المسلم التراثي، لو امرأة تزوجت 7 مرات أو 8 مرات هذه امرأة تقية وسوية ولا تعتبر سلعة جنسية لأنها لم تمارس الجنس دون عقد زواج. ولكن لو كان هناك امرأة عاشرت إنسان واحد فقط جنسيا وأخلصت لهذا الإنسان فقط طوال حياتها، فهي التي تعتبر سلعة جنسية وعاهرة لأنها مارست الجنس دون عقد زواج. ما هذا المنطق الأعوج؟ المسلمون دائما يتباهون أن الإسلام التراثي كرم المرأة غاية التكريم، رغم أنه أكثر من أهانها وأذلها وبالفعل عاملها كسلعة جنسية. بالنسبة لمن سيقول يعني جميع العلماء الذين أجمعوا على وجوب الزواج على خطأ وأنت على صواب، أولا أنا لا مانع عندي أبدا أن أكون مخطئة،
ثانيا، كما قلت في الجزء السابق، هؤلاء العلماء يتربحون أموالا طائلة من وراء الزواج وطقوسه، فبدون شك سيدافعون عن وجوب الزواج لأنه أحد أهم مصادر رزقهم. كلما ازداد عدد الزيجات كلما زادت الأموال التي يحصلون عليها، وكلما ازدادت حالات الطلاق كلما زادت الأموال التي يحصلون عليها. رجال الدين يتربحون من الزواج وأيضا يتربحون من الطلاق، بينما الإنسان الذي تزوج خسر مالا في الزواج وخسر مالا عند الطلاق. ثالثا، هذه الطقوس والمراسم مبتدعة وتختلف من مجتمع لآخر، بل وتختلف من مجتمع إسلامي لآخر. هناك مئات الطرق والطقوس للزواج اليوم، فلماذا تفترض أن طقوس رجال دينك أنت على صواب بينما طقوس رجال دين غيرك على خطأ؟ رابعا، من أين جئنا بتفاصيل وطقوس الزواج هذه من الأساس؟ لو قلتم أنها جاءت من السنة وسيرة محمد، إذن كيف كان الناس يتزوجون قبل محمد؟ ولو قلتم أنها جاءت من التوراة أو الإنجيل، إذن كيف كان الناس يتزوجون قبل عيسى وموسى؟ كيف ومتى بدأ الزواج؟ لكل من يؤمن بقصة آدم التراثية، كيف تزوج آدم حواء بدون شاهدي عدل وبدون ولي؟ وماذا كان مهر حواء؟ ربما تفاحة. هل تزوجها على مذهب أبي حنيفة أم المذهب الشافعي؟ هل تزوجها من الأساس؟ أما بالنسبة لمن يؤمن بنظرية التطور، متى وكيف تزوج أول إنسان؟ وهل جميع العلاقات الجنسية قبل هذا الإنسان كانت حلال ثم فجأة أصبحت حرام؟ الزواج ابتكار اجتماعي ويختلف من مجتمع لآخر ومن ثقافة لأخرى. الزواج ليس ضروري من أجل ممارسة الجنس. ممارسة الجنس إن تمت برضا الطرفين ليست جريمة وليست محرمة. كفانا تقديسا أعمى لما وجدنا عليه آباءنا. لا يوجد أي سبب يدعو لتجريم ممارسة الجنس دون عقد زواج. نحن نجرم العلاقة الجنسية دون فهم ودون وعي لمجرد أن آباءنا جرموها، ونردد كالببغاوات نفس الحجج التي ابتدعها رجال الدين لتجريم ممارسة الجنس دون عقد زواج. وكما أوضحت في الجزء الأول، جميع الحجج التي يستخدمها رجال الدين تنطبق على جميع العلاقات، سواء كانت بعقد زواج أو بدون عقد زواج. فالخائن سيخون شريكه سواء كان متزوجا أم لا. أي إنسان قد يتخلى عن أبنائه وشريكه سواء كان متزوجا أم لا. أي إنسان قد يمتنع عن النفقة سواء كان متزوجا أم لا. المرأة قد تخون شريكها وتنسب له طفل ليس من صلبه سواء كانت متزوجة أم لا. والظالم سيظلم شريكه سواء كان متزوجا أم لا. الضرب والإساءة لشريك الحياة قد يحدث سواء كان الطرفان متزوجان أم لا. الأمراض الجنسية ستنتشر في أي مجتمع تشيع فيه الخيانة والكذب وانعدام الثقافة الجنسية سواء كان أفراده متزوجون أم لا. الحمل الغير متوقع والإجهاض سيشيعان في أي مجتمع تنعدم فيه الثقافة الجنسية سواء كان أفراده متزوجون أم لا. نسب أطفال الشوارع سترتفع في أي مجتمع لا يتحمل مسؤولية هؤلاء الأطفال سواء كان أفراده متزوجون أم لا. العلاقة الجنسية ليست السبب في كل هذه المشاكل. عدم وجود عقد الزواج ليس السبب في كل هذه المشاكل. السبب الرئيسي هو انتشار الخيانة والكذب والظلم والبغي والأنانية والجهل وانعدام الثقافة الجنسية. الإنسان الوفي والصادق والملتزم سيظل وفيا وصادقا وملتزما سواء كان متزوجا أم لا، ولا يحتاج لعقد يجبره على الالتزام والصدق والوفاء. نعم، عقد الزواج قد يفيد في بعض الأحيان ولكنه أيضا قد يضر في أحيان أخرى، كله على حسب المجتمع والثقافة السائدة فيه، وأيضا على حسب صفات كل إنسان يدخل في علاقة. ولذلك يجب عليك أن تكون حذرا عند اختيار شريك لك، وأن تتأكد أن هناك ثقة واحترام وتكافؤ ووفاء بينكما، وأن تكون علاقتكما مبنية على الود والإخلاص والرضا والصدق والالتزام.
على أي حال سأعطيكم مثال ليوضح لكم مدى تعصبنا تجاه ما توارثناه، وكيف أننا نردد كالببغاوات دون أي تفكير أو فهم. لنفترض أن هناك رجل يعاشر امرأة واحدة في الشهر دون عقد زواج، وكل امرأة يعاشرها تحمل منه. المسلم التراثي سينظر إلى هذا الرجل نظرة احتقار، وسيعتبره زاني ومفسد يتبع شهواته ويجب أن يجلد، وسيعتبر كل أبنائه أبناء زنا، وأن نسبهم وحقوقهم ستضيع بما أنهم أنجبوا دون عقد زواج. لا أعتقد أن هناك أي مسلم سيتقبل هذا الرجل. السؤال هنا: هل مشكلتكم مع هذا الرجل أنه يمارس الجنس مع العديد من النساء، أم أنه يمارس الجنس دون عقد زواج؟ على أي حال هذا الرجل انتقل إلى مجتمع تراثي متعصب يجلد الزاني، وعندما سمع عن هذه العقوبة حاول إيجاد ثغرة للهروب من هذه العقوبة، فأصبح يعاشر امرأة واحدة في الشهر كما كان يفعل من قبل، ولكن الآن بعقد زواج، وحقق كل الشروط المطلوبة، أي أنه جاء بالولي والشاهدين ورضا الطرفين وهكذا، وحتى أن العقد الذي بينهما ليس مؤقتا وإنما عقد مدى الحياة، وفي نهاية كل شهر يطلق زوجته الحالية ليتزوج ويعاشر غيرها، وهكذا المرة تلو الأخرى. فجأة هذا الرجل لم يعد زاني ولا مفسد ولا أحد يطلب جلده، وفجأة جميع أبنائه أصبحوا أبناء حلال، وجميع أنسابهم وحقوقهم ستحفظ بما أنهم أنجبوا في ظل عقد زواج. هل لا زالت عندكم مشكلة مع هذا الرجل؟ تبعا لمنطق التراث يحل لأي رجل ممارسة الجنس مع عدد لا نهائي من النساء طالما أنه هناك عقد زواج، ويحل لأي امرأة أن تمارس الجنس مع عدد لا نهائي من الرجال طالما أنه هناك عقد زواج، بينما يحرم على المرء معاشرة إنسان واحد فقط مدى الحياة دون عقد زواج. لماذا هذا الإصرار على القيام بعقد زواج؟ لأنه كل مرة يتزوج فيها هذا الرجل وكل مرة يطلق فيها سيربح رجال الدين من ورائه، بينما لو لم يتزوج فرجال الدين لن يتربحوا من ورائه. عزيزي المستمع، حسب مفهومك الشخصي للزواج، ما هي الشروط التي تحدد كون العلاقة سوية وكونها غير سوية؟ ما الذي يحول ثنائي زاني ومفسد يعيش في الحرام إلى ثنائي محترم وصالح يعيش في الحلال؟ لو كان جوابك يجب أن تتوفر الشروط الخمس التي وردت في السنة كي تكون العلاقة سوية، في هذه الحالة أولا أنت تبطل مئات الملايين من زيجات المسيحيين واليهود وغيرهم لأنهم لا يحققون نفس الشروط التي وضعها التراث، أي أن الملايين من المسيحيين واليهود في نظر التراث يزنون مع أزواجهم يوميا ويجب أن يتم جلدهم. لو كنت تعترف بالزواج المدني والزواج اليهودي والمسيحي إذن أنت تناقض نفسك، بما أن هذه الزيجات لا تحقق شروط التراث. وليس هذا فقط، فأتباع المذاهب الشافعية والحنبلية والمالكية يبطلون جميع زيجات المذهب الحنفي، بما أن المذهب الحنفي لا يشترط وجود الولي للبالغ الرشيد. ثانيا، في الجزء الثاني من فيديوهات الزنا أثبتت أن أي ثنائي قد يحقق هذه الشروط الخمس بسهولة دون وجود عقد زواج وبدون أي مراسم أو طقوس. فهل هذه العلاقات تعتبر غير سوية في نظرك؟ أما إن كان جوابك يجب أن يكون هناك عقد مكتوب كي يحمي حقوق الزوجين والأطفال، أولا يجب أن تكون حقوق الأطفال محفوظة سواء كان هناك عقد زواج أم لا، وإلا فإنك تعاقب الطفل بناء على خطأ أبويه. ثانيا، من أين جئت بهذا الكلام؟ كيف استنتجت أن العقد ضروري لصحة العلاقة؟ حتى التراث يقول أن العقد مفيد ولكنه ليس ضروري لصحة العلاقة. حتى لو اتفقنا أن العقد مفيد، هذا لا يعني أنه ضروري ولا يعني أن من حقنا فرضه على الناس بالغصب. المصيبة التي حلت بالمجتمعات الإسلامية هي الاهتمام المبالغ بالشكليات والمظاهر والإهمال التام لجوهر ومضمون هذه الشكليات. مجتمعاتنا تعطي أهمية مبالغ فيها لعقد الزواج الورقي وتهمل تماما جوهر ومضمون هذا العقد.
فبدلا من أن نتأكد أن العلاقات مبنية على الحب والإخلاص والثقة والاحترام، فإننا نطلب تحقيق 5 شروط ذكورية وعشوائية لا علاقة لها بنجاح العلاقة، وأيضا عقد مكتوب لا يقدم ولا يؤخر. مجتمعاتنا دائما تبحث عن أسباب لتبرر بها التخلف والفساد والظلم الذي يشيع فيها. مجتمعاتنا دائما تبحث عن كبش فداء لتلومه وتعلق عليه فشلها، ولكن الجنس ليس هو كبش الفداء الذي تبحثون عنه. لا يوجد كبش فداء لنلومه على المصائب التي حلت بنا. بدلا من أن نبحث عمن نلومه، يجب أن نلوم أنفسنا ونتحمل نتائج أفعالنا عندما نخطئ. فكلنا بشر، وحتما كلنا نخطئ، وحتما كلنا سنخطئ. فبدلا من أن نتكبر وننصب أنفسنا آلهة ونظهر لغيرنا عيوبهم وأخطائهم، دعونا نتواضع قليلا وننظر إلى عيوبنا وأخطائنا نحن، ونحاول أن نصلح من أنفسنا. نحن أخطأنا عندما تخلينا عن استقلالنا الفكري وسمحنا لغيرنا أن يفكر ويقرر نيابة عنا. نحن أخطأنا عندما سمحنا لرجال الدين أن يستولوا على عقولنا. يجب أن ندرك هذا الخطأ الفادح ونحرر عقولنا من القيود والأغلال التي أسرتها وحرمتها من التفكير بحرية. يجب أن نهب لعقولنا المكانة السامية والكريمة التي تليق بها. فالعقل من أعظم النعم التي يمتلكها الإنسان، ويجب عليه أن ينميه ويحافظ عليه ويحميه ممن يحاول أن يستولي عليه.